بمناسبة العسكر والفن والإعلام، كان في مشهد تاني يوريك للمرة المليون كيف تدار هذه البلاد، وإزاي كل حاجة في مصر بتديرها المخابرات، فن، سياسة، رياضة، إعلام، كله بتدير المخابرات في هذا التوقيت. عشان كده الفشل يكون يقيني، يعني لا يحتمل أي شك. مشهد لواحد عرض كتير للنظام، مش بس عرض يعني عبد من عبيد الحكم العسكري، بس واضح انه رغم التعريض زي ما اكدت لكم حصل معاه حاجه بتحصل مع كل خدامين العسكر. هي اللي بتفرق بقى انه بتحصل معاك بكره بعد بكره، بس هي لازم تحصل. ده نهايه او مشهد قبل النهايه لواحد من هؤلاء. كتير بتسالني هو انت فين يا استاذ سامي؟ اوكي انا موجود، ولكن جاءت إدارة جديدة لمجموعة قنوات الحياة والعاصمة اللي كانوا مملوكين لشركة اسمها هوم ميديا، وتم بيعها فيما يبدو إلى المدعو ياسر سليم في قبل رمضان. القناة أنا راجل طول عمري بتاع مصر، وطول عمري واقف مع الدولة المصرية، وعمري ما كنت ضدها، وعمري ما تعاونت مع لا طول الظلام ولا الأنجاس اللي مش يقولوا يسقط حكم العسكر، ولا اللي حرقوا المجمع العلمي، ولا اللي عملوا فيها ثوار وأحرار وحاجات من دي. كان موقفي واضح من 25 يناير، وقفت إلى جوار الرئيس مبارك. كان موقفي واضح مع المشير طنطاوي والمجلس العسكري لما كنت بدافع عنه باستماتة، لما كان في كلاب بتقول يسقط حكم العسكر. وقوفي جنب الفريق شفيق في انتخابات الرئاسة ضد العميل المتخابر محمد مرسي. شهاده ما شفتش كده حقيقه، شهاده حاجه تشرف، مشوار يشرف حقيقه. الاستاذ تامر عبد المنعم مشوار حاجه تشرف. فبيستعرض انا خدمتكم قد ايه، خدمت الوطن حقيقه قد ايه، وانتوا عملتوا فيا ايه. بقول لك حاجه تشرف. العسكري لما كنت بدافع عنه باستماتة، لما كان في كلاب بتقول يسقط حكم العسكر. وقوفي جنب الفريق شفيق في انتخابات الرئاسة ضد العميل المتخابر محمد مرسي. هجومي على مرسي وجماعة الإخوان في السنة اللي اشتغلوا فيها وأنا قاعد جوه مصر، وأرشيف اليوم السابع موجود وبرامجي موجودة. مساندتي إلى ثورة 30 يونيو الثورة المصرية العظيمة. وقوفي إلى جوار الرئيس سيسي في الفترة الأولى والانتخابات الأولانية، ثم الفترة الثانية اللي اليوم السابع شهادة عليا، واخد شهادة من اليوم السائع، دعارة إعلامية. تخيل لما تبقى شهادتك منين يا ابني؟ أنا من اليوم السائع حضرتك ده. لا اتفضل شيء حاجة تشرف، مشوار يشرف مع الكلاب. قال لك الكلاب اللي كانت بتقول يسقط حكم العسكر، هؤلاء الذين يصفهم تامر بالكلاب حقيقة عايزينه هو يعيش عيشة بني آدم، ويبقى إنسان مكتمل الكرامة، لا يتعرض لكل هذا الذل، ويعلم الله أنه لا شماتة. ربنا عالم وينزع من قلوبنا أي سنة شماتة. جه باركنا له، مبروك الإدارة الجديدة. عايز إيه؟ أول حاجة ماشية وليد حسني، تحويل معرفش مين للتحقيق، أحمد باشا إيه؟ الله في أخوانا، ده الدور هيجي عليا يعني. أستاذ عمرو الليثي اللي مشاه برضه من الحياة، موجود في الحياة ماسكها، فيجي يشرف على العاصمة، فيبدا يقول لي معلش هنسحب بس العربيه. استاذ ياسر عايز يسحب العربيه اللي بتوديني وتجيبني يعني. الاوضه بس هنفتحها عشان مش عارف مين هيقعد فيها اللي هي اوضتي، يعني كلام وسخافات لا مبرر لها. طب حد هيسال مين اللي سيطر على القناه دي زي ما سيطر على الاعلام وكل شيء في مصر؟ مين يا تامر اللي عمل الحاجات القذره دي واللي اذل الناس واللي جه دمر المنظومه الاعلاميه الخلاقه اللي كنتوا عاملينها في العاصمة لا مؤاخذة؟ وفاجأ ان الاعلامي كبير بقامة تامر امين بيقعد في بيته، اعلامي ومحامي زي خالد ابو بكر ومحقق نجاحه يقعد في بيته، برنامج علامة ايقونة اسمها الحياة اليوم يتغير اسمه، تيجي معرفش نهاوند ايه فيه، فيجي واحدة تانية مكانها بعد ما يمشي نهاوند. التانية دي اصلا بتسهر عنده في الاستوديو، اصله بيشرب شيشة. المصيبة اعلامي ومحامي زي خالد ابو بكر ومحقق نجاحه يقعد في بيته، برنامج علامة ايقونة اسمها الحياة اليوم يتغير اسمه، تيجي معرفش نهاوند ايه فيه، فيجي واحدة تانية مكانها بعد ما يمشي نهاوند. التانية دي اصلا بتسهر عنده في الاستوديو، اصله بيشرب شيشة. المصيبة ان هو يكلل ويعمل كل ده تحت ان هو دي اوامر عليا، دي الجهه الفلانيه، دي الجهه العلانيه، دي في حين احنا واصلين لهذه الجهات وتعاملنا مع هذه الجهات وما شفناش من هذه الجهات مثل هذه الحركات الصبيانيه اللي بيقوم بها هذا الرجل
اللي بكلمه دلوقتي وهو قاعد على كرسي نائبا رئيس مجلس اداره اعلام المصريين. راحت الحياه الى اعلام المصريين ولم نسمع ان العاصمه راحت لاعلام المصريين، تحولت الى مكتبه. ما اعتقدش ان دي كانت تعليمات كما انت تروج الوزير حشمي اصل اللواء ايه، اصل هو قاعد في الجهه ايه. طبعا تامر بيبتز الجهات دي دلوقتي، بيحاول يبتز اخر المحاوله الاخيره لمحاوله ابتزاز الجهات، وحضرتك عارف ومتاكد ان مين صاحب القرار، وهو عارف ومتاكد ان مين صاحب القرار، لكن ده اخر مستوى ممكن يقوله، لان ياسر مجرد واجهه، وياسر ما كدبش ولا يقدر يتقول ويقول لك دي تعليمات جهات امنيه، ولا ما هي ما كانتش تعليمات جهات امنيه. المصيبه بقى حضرتك ان الكلام اللي بيقوله استاذ تامر عبد المنعم في هذا التوقيت هو الكلام اليقيني، واللي انكره تامر عبد المنعم لما جه في التسريبات اللي هو كان واحد من ابطالها، التسريبات بتاعت اشرف بيه اللي كان يتصل بالمذيعين ورؤساء القنوات ويقول لهم تعملوا ايه في واحده من اكبر الفضائح الاعلاميه في مصر. هو نفس الكلام اللي كان بيحصل معاه من اشرف بيه، بس كان عشان اشرف بيه مقعده كان تمام، انما ياسر بيه عشان ركنه ما بقاش تمام. واشرف بيه وياسر بيه بيعملوا تعليمات المخابرات. تعال افكرك بالتسريبات اللي هم انكروها كلهم والايام اثبتت ان هي صحيحه. عايز اكد لكم ان انا واحد من اللي تلقوا مكالمات من اشرف الخولي ده، ووليد حسني رئيس الشبكه تلقى مكالمات من اشرف الخولي ده. الاول ما كلمني هو في برايفت نمبر، ودي عمليه سهله صقد الهاكرز بيعملها معايا كل اسبوع يعني. ايوه انا العقيد مش عارف اشرف الخولي منين، من جهه ايه اي كلام كده. تحت امرك يا فندم، احنا عاوزين بس نعمل. فاول سؤال سالته له حضرتك منين؟ يعني الجهه اللي انت فيها، وقال لي ان هو في امن الدوله مش في المخابرات. فقلت له فين في امن الدوله؟ فقال لي انت هتعمل معايا تحقيق ولا ايه؟ وجقر كده في الكلام، فرحت شتمته بلفظ يعني مش عايز اقوله، وقفلت السكه في وشه. اكيد حضرتك عارف ومتاكد مين صاحب القرار، واللي ما كانش عاجبه الرغي اللي بيحصل في البرامج في مصر وقالها بمنتهى الصراحه، لكن الخدامين ما صدقوهوش. اتمنى ان هم يكونوا صدقوا دلوقتي اللي هو قاله. بصراحه عايز اقول لك بقى، مش معقول انا كل يوم هطلع لا طبعا اقعد قدام التلفزيون، مش انا مفهوم بس لا يعني بتكلم كانسان اعلامي، كل يوم اطلع اقعد 5 ساعات ولا 4 ساعات. حاولي كل يوم كل يوم يعني. طبعا اطلع يا سيدي عشان تقول مش عايز يطلعني، لكن ما فيش حد يقدر يطلع كل يوم. لا تقول مش عايز يطلعني، يقول مش عايز يطلعني. لا يا سيدي اطلع قولوا اللي انتوا عايزينه. وبعد نهايه الانتخابات دي كانت قبل، انا اسف يعني، مشهد الداعر اللي حصل في مصر حقيقه، اللي بيطلق عليه كذبا وبهتانا انتخابات في مصر، اللي حصل بتاع عميل الصهيوني. فبعد نهايه الانتخابات الساحه تكاد تكون فضيت، مش محتاج افكرك، كله قاعد في البيت زي ما قال، مش عارف تطلع كل يوم تتكلم في ايه. نشغل برامج طبخ، برامج فنانين وماتشات، وجبنا ايقونه اسمه تركي عشان يبقى عندنا ايقونه اسمه تركي وايقونه مرتضى، وادي الهيصه.